دابا انت جيتي سلمتي على السي العقاوي بالايد، هو ما سلمتيش عليه. لا، ماشي قصدا. وعلاش؟ حيت الا سلمت على الاخر نسلم على كل. هو كان عليك ما تسلمش، هو ماشي فرض كفاية. السلام عليكم فرض كفاية غتقولها للجماعة. لا لا، ولكن شاد الوضو. ولكن لا، انا سلمتي على السي العقاوي يمكن ما باغيش سلمتيش على السي رضا. لا، شفت فيها واحد ما سلمتيش عليا، انا عارفك لا تصافح. لا لا، ولكن لا لا، يمكن شاد الوضو ما باغيش يقدر. وهادو كلهم وانت ورجل صراحة جاتني غريبة سي الفيزازي. علاش دابا هذا؟ حيت سميتني رضا ولد الشينويه، وهادو حيت ما عندهمش الدف. هاكاك كمال لله. وخليه هو يجاوبنا على هذه القضية. واش شفتي ان تسليمتك اللي سلمتي على السي العقاوي من دون هاد الجماعة اللي جالسين بانت لك انها معقولة؟ اولا انا سلمت على الجميع. السلام عليكم. والسلام. اييه، كتحدثين عن المصافحة.